حبيبي الله ابو جمعه طبعا فل المعلم مشمش والله كويس ده اوانه مش اوانه خد يا عم طاطا الحجر ده وما تكونش دعوه بالحجر ده انا هوصلكوا على الشاي انت لابس احلى بدلة عندي خد بالك منها بقى يا عم اتكف ده الواحد كان داب نفسه بالحياة بقول لك ايه صحيح هو المعلم مش ده نشاطه ايه مقدرات طب الصبح مقدرات لا يعني ساب شغله متفرغ للمخدرات مخدرات حبيبي ده الفل تعال اطلع معايا مين احسن حاجة في الحشيش ده ان مفهوش بذر بذر ايه هو انا قلت بذر اه خلاص يا جماعة ما تاخدنيش انا اول مرة اشرب خمرة خمرة ايه ده صاحبك ده من عليها بداية اه لا صحيح يا معلم مشمش انت ما عرفتناش على الكابتن ده بغات بتاع الفول لا بتاع الطعمية طعمية هو انا قلت طعمية اه يبقى انا قلت بس يبقى شهادة لله ولا مش شهادة لله تمام ما هو يا عم جاد